وانت عملتي لي pause وكفت مشواري بالمزرعة، لأنه هدول كلهم ملكة جمال الخيل شايفين حالهم علي. هالو انت بنت ولا صبي؟ شو حلوين، بس أنا طلعت أحلى وحدة بيناتهم اليوم.